بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هنشرح النهاردة بإذن الله برنامج بيعمل مخلوط الأملاح المعدنية للمقطرات. البرنامج ده اللي هو مينيرال بريمكس. لما بنستخدم هذا البرنامج أو يعني عشان نعمل البريمكس بتاعنا، لما بنعمل البريمكس بتاعنا في المزرعة بنوفر تقريبا في حدود 50% من الثمن اللي بنشتري بيه البريمكس. فالبرنامج ده مفيد جدا للناس اللي بتعمل الأعلاف عندها في المزرعة، وبالتالي ممكن برضو تعمل البريمكس عندها في المزرعة باستخدام مايكرو ميكسر علشان يخلط البريمكس كويس. هنفتح البرنامج. اول صفحه بتتفتح في البرنامج هي صفحه الاباوت اللي بتقول لنا البرنامج ده بيعمل ايه. فالصفحه بتقول لنا ان هذا البرنامج بيعمل افضل وارخص مينرال بريمكس اللي بيستخدم للابقار او للروبننت زي ما هنشوف دلوقتي. اما نقول ارخص مش معناها ان احنا بنسترخص واي بريمكس وخلاص، لا طبعا. اللي هنا البرنامج بياخد في اعتباره مجموعة من العوامل اللي على أساسها بيحدد كميات المركبات الكيماوية اللي بتستخدم في تكوين البريمكس، ويحدد كمان الكمية اللي هتستخدم من كل مركب. البرنامج بيدينا 4 تركيبات للبريمكس، كل تركيبة منهم بتوفي الحيوان حقه تماما واحتياجاته تماما من المينرالز. مفيش فرق بين ال4 تركيبات من الناحية الفنية. الفرق الوحيد بينهم هو السعر، ان البرنامج بيحدد انه واحد فيهم او انهي خلطة فيهم هي الارخص، لكن كل خلطة بتوفي الحيوان حقه. كل الخلطات صحيحة بنسبة 100%. يمكن استخدام أي خلطة فيهم، ولكن طبعا يفضل استخدام الأرخص. والأرخص هنا مش السعر بتاع المركب فقط، لا، في عوامل أخرى غير سعر المركب البرنامج بياخدها في اعتباره عشان يحدد نستخدم قد إيه من كل مركب، والسعر بتاع كل مخلوط من مخاليط المينرالز أو البريمكس. هنقفل الصفحة ونخش جوه البرنامج. ده البرنامج. هنا مثلا احنا عايزين نضيف المنجنيز في البريمكس. طب نجيب المنجنيز من انهي مركب؟ هل نجيبه من المنجنيز كربونات ولا المنجنيز سلفيت ولا المنجنيز دايوكسيد ولا المنجنيز مونوكسيد؟ اختار انهي مركب. نفس الشيء لما نيجي نضيف الفرس او الحديد، هل نجيب الحديد من الفرس سلفيت ولا من الفرس كربونات؟ نفس الشيء برضه في جميع المركبات بقى او جميع العناصر لما نحب نحطها في البريمكس. الزنك مثلا، هل نجيب الزنك من الزنك سلفيت ولا الزنك كربونات ولا الزنك اوكسيد؟ البرنامج زي ما قلنا هو بيحدد المركب اللي انت هتستخدمه بناء على مجموعة عوامل من ضمنها السعر. يعني مش السعر مش هو العامل المحدد الوحيد في هذه القصة. دلوقتي احنا مطلوب مننا ان احنا نكتب سعر كل مركب من المركبات ديت، وبعد كده سهل خالص البرنامج يطلع لنا بقى تقرير في ال4 خلطات بتاعت الاملاح المعدنية. اختصارا للوقت احنا مش هنقعد نملى ونحط ارقام هنا، لكن هنفتح ملف سابق التجهيز. انا كنت فاتحه قبل كده، كنت عامله قبل كده. هنفتحه. هنا بيقول لي عايز تسيف الحاجات دي. لا، مش عايز اسيف، انا على طول عايز الملف سابق التجهيز. الملف سابق التجهيز اهو، هنفتحه اهو. احنا كده كتبنا السعر بتاع كل مركب كيماوي. طبعا الاسعار دي افتراضيه، اسعار غير حقيقيه، افتراضيه. لكن لما نيجي نعمل مركب بالفعل او لما نيجي نعمل بريمكس بالفعل، فاحنا بنحط الاسعار الحقيقيه الواقعيه اللي موجوده في السوق. دلوقتي هنستخدم ارقام افتراضيه. خلاص حطينا كل الاسعار بتاعت المركبات دي، مجرد بندوس على الريبورت البرنامج بيطلع لنا تقرير في ال4 مخاليط املاح معدنيه.
التقرير هيظهر دلوقتي حالا، وفي الاربعه بريمكس دي. ادي بريمكس 1، بريمكس 2، بريمكس 3، بريمكس 4. احنا ممكن نشرح على الصفحه دي كده، او الافضل ان احنا ناخد نسخه هتكون واضحه اكتر، نسخه PDF، ونحطها على الديسكتوب ونشرح عليها من الديسكتوب. البرنامج سماها ريبورت 1، احنا ممكن نسميها اي اسم، او ريبورت 1 برضه، هنخليها ريبورت 1 او نزود كمان عليها ارقام مثلا 2 3 4 5. هنسميه تقرير بهذا الاسم وهنسيفه على الديسكتوب. هو كده السيف، هنبتدي بقى نجيبه من الديسكتوب ونشرح عليه. ادي الريبورت اهو، 1 2 3 4 5، هنفتحه. ده التقرير. ادي بريمكس 1، بريمكس 2، بريمكس 3، بريمكس 4. كله بريمكس منهم ممكن نستخدمه عادي جدا وليه نفس التأثير وبيوفي الحيوان حقه تماما في البريمكس. وافضل تركيبة هي الاربع تركيبات دول. الفرق بينهم هو السعر بتاع التركيبة. وهنلاقي ان اللون الاحمر ده، البرنامج بيدي اللون احمر لارخص تركيبة اللي هي لا تقل في الجودة عن بقية التركيبات. هنلاقي هنا اهو المنجنيز. البرنامج اختار ان احنا نجيب المنجنيز من المنجنيز كربونات. نضيف منها قد ايه؟ 270 جرام. سعرهم كامل 217 جرام. سعرهم كامل 217 جرام دول 2.6 جنيه. وهكذا البرنامج بيقول لنا كل مركب بناخد منه كام جرام. وفي الاخر البرنامج بيجمعهم، وتحت مسمى البرنامج بيجمعهم تحت مسمى التوتال مينرالز. التوتال مينرالز، ادي التوتال مينرالز 445 جرام ونص. يبقى ده مجموع الكميات اللي خدناها من المركبات الكيماويه كلها، 445 جرام. ثمنهم كام؟ ثمنهم 6 جنيه و7 من 10. 445 جرام. احنا عارفين لما بنحط البريمكس للعلف ونخلطه مع العلف مش بنحطه كمينرالز فقط، لكن بنحمله على كارير، بنضيف اليه كارير علشان يبقى حجمه كبير فيسهل تجانسه او يسهل توزيعه بتجانس في العلف. فال 445 جرام عايزين نوصلها ل 2 كيلو عشان تبقى كميه معقوله يسهل خلطها. فاحنا بنضيف على ال 445.5 جرام بنضيف ليها 1554 جرام اللي هي كيلو و554 جرام. يبقى التوتال بتاعهم الاجمالي 2000 جرام، يعني 2 كيلو. ال 2 كيلو دول هم اللي هنحطهم على طن من علف الابقار. البرنامج هنا بيقول لك كمان اهو ان اجمالي وزن البريمكس بيبقى اجمالي الوزن كام؟ بيقول لك اخلط 445.5 جرام من التوتال مينرالز اللي هي ديت من التوتال مينرالز، تخلطها مع كام؟ مع 1554 جرام من الكارير اللي هو مجموع الاثنين دول، يدي الاجمالي كام؟ 2 كيلو. ال 2 كيلو دول هنضيفهم على طن من العلف الخاص بالابقار. والبرنامج بيقول لك هنا اهو ازاي نخلط، او يعني نخلط ايه مع ايه. البرنامج ذكرها بالانجليزي وبالعربي، خلينا في العربي. بيقول البرنامج اختار ارخص بريمكس. هنعرفه ازاي ارخص بريمكس، السعر موجود وكل حاجه، لكن بينبهنا عشان نوصل ليه بسرعه. ستجده باللون الاحمر في الصف الاخير من الجدول. ادي الصف الاخير من الجدول، وفعلا اللي باللون الاحمر هنا ده هو ارخص بريمكس. بعد كده بيقول لنا ضيف منه، بيقول لنا ضيف 2 كيلو من هذا البريمكس لكل طن علف من الابقار او الجمال او العجول. 2 كيلو للطن، ولو هنستخدمه للاغنام فالكميه بتقل للنص، بتبقى 1 كيلو لكل طن من علف الاغنام او الماعز. ده البرنامج باختصار بيسهل كتير جدا وبيوفر كتير جدا من ثمن البريمكس. كده برنامج خلص. يا رب يكون برنامج مفيد. شكرا
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.